السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في الحلقة الأولى من سلسلة أو من برنامج بدل رايك. نبقاو دايما مع سيدنا رمضان. حبيت نهضر على واحد الموضوع، هو موضوع النوم المتأخر والنهوض المتأخر خلال الشهر الكريم. وهذه الظاهرة شائعة بزاف عند les jeunes، شباب وشابات، ذكورة ولا بنات. الطفل تلقاه يجيب لادان مع صحابه، والطفلة تلقاها تجيب لادان بالمسلسلات، يعني حاجة تعب، خاصة الجماعة اللي تسنى فيهم سنة دراسية شاقة. المهم أنا تاني جربتها العام اللي فات وما خرجتش عليا. اللي سهر بزاف لازم ينقص، يعني كي تسهر للربعة تاع الصباح وتنوض على الربعة تاع العشية، النهار تاعك راح يكون مشكوك فيه، إلا إذا كانت السهرة ضرورية، خدمة ولا عبادة ولا قراية، هاد الشيء لا غبار عليه. المهم هاد الشيء نقوله لروحي قبل ما نقوله لكم. نتمنى أن السهرة تاعي تحبس على الساعتين تاع الصباح. خويا بدل رايك، اختي بدلي رايك، وان شاء الله فيها خير. صحة فطوركم وصحة سحوركم وبارك الله فيكم. غدوة ان شاء الله استنوني مع الحلقة الثانية.